تحديد الجهة التي ستقوم بمهام هدم إهراءات مرفأ بيروت لا إعادة إعمارها. بناء على الدراسة اللي انعملت من شركة خطيب وعلمي انه تفتح باب المناقصات لشركات تجي تهدم. موضوع الإهراءات قلت لك مربوط بشق أمن غذائي، مربوط بمرفق حيوي اليوم معطل، والإهراءات ما عم تخلق أي مداخيل لأنها مش موجودة. جريمة بعد ما بين منها شيء، جاي تحكيني بإهراءات وقمح وخرا، وخرا عليكم وعلى القمح وعلى الدولة وعلى هالمنظر كلياته سوا. خيي مات بدي اخذ حقي يا بلا اخلاق.